باسمك اللهم ومشيئتك فيما ذكرنا وفيما نسينا، اللهم رضنا بقضائك حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك، اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك صلى الله عليه وسلم، وإخلاص التوكل عليك والاستغناء عن خلقك يا ذا الجلال والإكرام.